بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم. يا فتاح يا وهاب يا مالك يا فتاح يا وهاب يا مالك. اللهم إني أشهدك وأشهد ملائكتك وحملة عرشك وسكان سماواتك. يا فتاح يا وهاب يا مالك يا فتاح يا وهاب يا مالك. وأرزك وأنبياءك ورسلك والصالحين. يا فتاح يا وهاب يا مالك. يا فتاح يا وهاب يا مالك. من عبادك وجميع خلقك من عبادك وجميع خلقك. يا فتاح يا وهاب يا مالك. بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. يا فتاح يا وهاب يا مالك. يا فتاح يا وهاب يا مالك. وأن كل معبود ما دون عرشك وأن كل معبود ما دون عرشك إلى قرار أرزك السابعة باطل ما خلا. يا فتاح يا وهاب يا مالك يا فتاح يا وهاب يا مالك. يا فتاح يا وهاب يا مالك يا فتاح يا وهاب يا مالك. فإنه أكرم وأعز وأجل من أن يوصف بصفة الموصفين. يا فتاح يا وهاب يا مالك يا فتاح يا وهاب يا مالك. اللهم إني أشهدك وأشهد ملائكتك وحملة عرشك وسكان سماواتك وأرضك وأنبياءك ورسلك والصالحين من عبادك وجميع خلقك. بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. وأن كل معبود ما دون عرشك. يا فتاح يا وهاب يا مالك يا فتاح يا وهاب يا مالك. يا فتاح يا وهاب يا مالك يا فتاح يا وهاب يا مالك.